ربما شاهدت الماء المتوهج في أفلام مثل موانا أو أفاتار، لكن المدهش أنه حقيقي وموجود في الطبيعة. يعرف هذا التوهج باسم الضياء الحيوي، ويظهر في شواطئ مثل اللاجونة وكوكوا ونهر الهندي. السبب وراء هذا الضوء هو طحالب دقيقة تعيش في الماء، تحتوي على مادة تسمى لوسيفيرين، وعند تحرك الماء أو تعرضه للضغط تتفاعل هذه المادة مع الأكسجين وتصدر ضوءاً. هذا التوهج هو وسيلة دفاعية تستخدمها الكائنات المجهرية لإخافة الكائنات المفترسة القريبة منها.